لك اليوم عيد، العيد فرحة ماع. ايامك سعيدة بابا. ايامك سعيدة بابا. وانا شو علي؟ شنو شو عليك بابا؟ يعني هاي اللي يطوها دائما للجهال، هاي عيديه بابا، عيديه. وانت جاهل؟ هاك هذا ربع، تعال. الله جدو، ايامك سعيدة. امشي وخر من يمي، ترى ابني اصمطه اللي هو ابوك، دينار واحد ما شايل بجيبي، جاي كيه نفرات والكيه يطلبني. لك هلا هلا بالبركة بيبي، ايام السعيدة. يما وليدي بيبي، شلونك حبيبي، شلون صحتك؟ اي هم زين لقيتك، تعال تعال خلطتك هاي. الفيس مالتي تهجر، طلبوا مني صورة الجواز، وانت تعرف انا جنسيتي من الخمسينات ما بدلتها، بلكي ترجع لي اياه. لك هلا، صدق لو قالوا الخال والد خالي خلول منور، ايامك سعيدة. إيه انا ابن اختك وانخاني، قبلك طايح تلقاني. انا ابن اختك وانخاني، قبلك طايح تلقاني. شنو السالفة خالو؟ ترى المفروض انا اغنيها مو انت، انا ابن اختك مو انت. لا والله، لعد انا شكو يوميا مشغلها بالسيارة، وانا اصلا ما عندي خال. يلا ولا يهمك خالو، صدق كذب، بس محضرها لو لا؟ شو محضر؟ العيدية، العيدية بالسنة مرة، هي بالسنة مرة. العيدية شلون انساك ابن اختي وعيب لك، كان ابن اختك وانخاني. لا اكيد، بس والله العظيم نسيت المحفظة مالتي بالبيت ومحتاج منك 5000 دينار، بس ارجع اعطيك اياها ضعف، ماشي؟ ضعف اعطيك اياها لان سيارتي عطلت بالباب، اريد اخذ تاكسي وارجع واجيبها. معقولة؟ معقولة أنا هيك يصير بيه؟ معقولة؟ لكاني أنا اللي كنت ألم رباعة وآلاف وخمسات من كنت صغير، ليش؟ معقولة هسه ما حد يعبرني؟ كبرنا بين علينا الكبور، ما حد يعطيني عيدية، ليش؟ آخ آخ راسي، آخ راسي، آخ راسي، آخ راسي، والله ما دا أصدق، لو ميت ولا عايش بهاي اللحظة، لو الله خالقني بطل زيت ولا هاي العيشة، لو الله خالقني بطل زيت، اخلقني بطل زيت، اخلقني بطل زيت، اخلقني بطل زيت عاد وريحني.